قعدت قدام التلفزيون مع اهلي مستنيين الخطاب اللي يفرح قلبنا لحد ما طلع مبارك على التلفزيون، وسمعته لحد ما قال انه فوض الصلاحيات لعمر سليمان. من قرفي قفلت التلفزيون، ما كنتش طايقه نفسي ومش عايزه اتكلم ولا كلمه. دخلت زي العيال الصغيرين وغطيت راسي باللحاف. بصراحه تاني يوم ما قدرتش، قلت افتح اشوف ايه اللي بيحصل. فتحت التلفزيون بس لقيت الناس لسه بتروح. بصراحه ما استحملتش، لبست في 10 دقايق ونزلت. انا يا قاتل يا مقتول. قلت اروح العباسيه عشان الحق المسيره اللي رايحه القصر. رحت على هناك كان عدد الناس كتير قوي. بدأنا نمشي كلنا مع بعض. صوت دبة رجلينا على الأرض كانت عالية جدا كأننا جيش بيتحرك. ضربات قلبي سريعة قوي. فرحانة متفائلة. واحنا معديين على المنشآت العسكرية، أنا فاكرة ساعتها كنا عمالين نهتف ونقول الشعب والجيش إيد واحدة. وصلنا عند كوبري الفنجري، قعدنا نستنى الناس اللي جايه من التحرير مشي، وانا قاعده بقى مستنيه ناس. لقيت لك بقى كام واحد بدا يقولوا ايه، على فكره احنا مع الثوره من اول يوم. ودي طبعا اول كلمه بيقولها المدسوسين علينا. زميله بقى كمل عليه وقال ده احنا هينضرب علينا نار النهارده، ده الحرس الجمهوري ما بيرحمش ولا يعرفش ابوه، ده بياخد اوامره من الريس. بصراحه انا ما استحملتش، قمت وقفت وقلت له احنا من اول يوم واحنا نازلين ومتوقعين الموت وما خفناش. عصر مبارك كرهنا في الحياه. انت عارف الموت اهون من الحياه وهو ريس. بدات بشاير الناس اللي جايه من التحرير تهل علينا. قمنا وقفنا عشان نكمل المسيره. ساعتها الكام راجل كانوا عمالين يقولوا اي كلام دول مشوا طبعا وسابونا في اتجاه كوبري الفنجري. ساعتها انا فاكره كان جنبي واحده منقبه هي وجوزها، فجوزها جه وسالني هو انت جايه هنا لوحدك؟ قلت له اه. فقال لمراته طب هاتيها في ايدك. ساعتها كلنا مشينا سوا. انا فاكره ساعتها اجمل لحظه لما ابتدى القصر من بعيد يبان، وابتدت الناس تفتح شبابيكها وتطلع اعلام مصر كانت عماله ترفرف بيها ساكته خالص مش مبينه مشوشها. وجت اللحظه الحاسمه لما وصلنا عند المتاريس اللي قدام البوابه. ساعتها كان كل واحد فينا مستعد ياخد رصاصه في صدره. شهدنا. بس على فجاه ابتدت الشبابيك تتفتح، وابتديت اسمع الناس عمالين يقولوا تنحى تنحى رسمي المره دي بجد تنحى. بصراحه انا مصدقتش، بس انا عمري ما تخيلت ان ممكن اعيش واسمع جمله زي دي. بس ابتدت تتقال تاني تنحى تنحى رسمي والله المره دي. فاكره ساعتها كان في راجل بعيد واقف لابس جلابيه بدا يتحزم ويغني ويقول دلعوا يا دلعوا مبارك شعبه خلعوا. كانت لحظه ما تتنسيش، احلى لحظه في تاريخ جيلي.